مرحبا وكيف الحال؟ كل عام وانتم بخير بمناسبة عيد الفطر المبارك، وينعاد علينا رمضان القادم بصحة وعافية، ويكون وزنك المثالي هو وزنك اللي انت واصل له، وتاكل وانت مرتاح في رمضان القادم بدون ما تخاف يثبت وزنك او يزيد. هنيئا للناس اللي التزموا برمضان وكان نتيجة التزامهم بحمية الكيتو او اللو كارب برمضان وصولهم لأوزان اقل مما كانت قبل الشهر الفضيل، وخايفين هلأ من العيد وخايفين يخسروا اللي كسبوه في رمضان في أيام العيد. حلقتنا اليوم مين ممكن يطلع من العيد من الكيتو برمضان؟ هل أنا بنصح أنك تطلع من الكيتو؟ ومين ما لازم يفكروا أساساً إلا إنهم يكونوا كيتو في العيد؟ حلقتنا اليوم حنحكي كل التفاصيل وإنت أم تحضر توقيع صحي مع سمارة، وراجعين بعد الفاصل. يا محلاك يا رمضان. من أهم ميزاته لرمضان هو إنه صيامك الطويل واللي بيكون جاف، وإذا أنت عملته مع نوم جيد وممارسة التمارين الرياضية هتحقق نتائج مرعبة، لأنه بنفس الوقت بيكون بالك مرتاح مع روحانيات هذا الشهر الفضيل. والأشخاص اللي التزموا بالحميات الكيتونية في رمضان حصلوا نتائج رهيبة، لكن ما كان الموضوع سهل. فرمضان مليان بالعزايم والمناسبات الاجتماعية اللي بتعتمد فيها على ما لذ وطاب من الوجبات غير الصحية المليئة بالدهون والنشويات والسكريات، بالإضافة لكميات ضخمة من البروتين. فإذا أنت حصلت نتائجك الصحية فبرافو، وعمالك بتفكر إنه شو ممكن يصير بعد العيد. برأيي المتواضع إنه لو أنا محلك وأنا عم بحصل نتائج صحية وعم بستفيد وعندي قدرة الإرادة والعزيمة، أكيد بكمل في الكيتو وما بطلع من الكيتو في العيد، لأنه أكيد رح يوقف نزولك بالوزن وحيبطئه. لكن في بعض الناس بشر ووصل لمرحلة الملل، ولو أعطيته بريك بسيط برجع أسرع وأقوى مما كان في الالتزام بالحمية بصرامة أقوى حتى. في اليوم حنحكي بالتفصيل مين ممكن يطلع ومين لازم ما يفكر يطلع من الكيتو في العيد. حنحكي بالتفصيل. أكيد في بداية حلقتنا لليوم انشر المحتوى لأكبر عدد ممكن من الناس، وأكيد اشترك بالقناة واكبس إشارة الجرس حتى تيجيك أول بأول الإشعارات. اعمل لايك وجيب فنجان القهوة بالإضافة لورقة وقلم، وخلينا نحكي بكل التفاصيل. في بداية حديثي رح أتناول مجموعتين من الناس. المجموعة الأولى أكيد ما لازم يطلعوا من الكيتو، بينما المجموعة الثانية ممكن إذا بده يفكر يطلع من الكيتو، بس نحكي كيف يطلع من الكيتو بذكاء. المجموعة الأولى هي الأشخاص اللي صار لهم جديد مبلشين في الكيتو، يعني صار له أقل من 6 أسابيع دخل في الحمية، يعني بلش قبل رمضان بأسبوع أو أثناء رمضان. هدول الأشخاص هو لسه إرادته قوية ولسه يدوب ما دخل بالحرمان ولا دخل حتى بالكيتو، يعني هو في بداية المطاف، وببلش وزنك ينزل أصلا بسرعة كبيرة، لأنه أول فترة الجسم بيستهلك جزء كبير من الطاقة في عملية التكيف مع الكيتو التكيف لحرق الدهون اللي بتستغرق تقريبا 6 أسابيع. فحرام أول ما توصل أنت لهاي الحرق السريع وتوصل التكيف الكيتوني هوب واللي أنت طالع من الكيتو عشان إجا عيد الفطر. فيعني استمر، لأنه لسه قدامك مسافة طويلة، ما تبطئ حرقك من بدري. النوع الثاني من هدول المجموعة من الأشخاص اللي تقريبا وصلوا لوزنهم المثالي، ضايله 2-3 كيلو وبده يوصل لهذا الوزن. هدول الأشخاص أصلا لأنه وزنهم قرب من المثالي حرقهم كتير بطيء، لأنه أصلا يعني وزنهم أقل فمجهودهم الرياضي أقل أثناء المشي، ناهيك أنه هو فقط جزء من كتلته العضلية اللي بتوصل 20% أثناء النزول في المسافة الطويلة اللي قضاها. هدول الأشخاص بدري إنك توقف الحرق، واللي حيستمر عندك من أسبوع ل2. استمر، فبركي أنت كسرت الكيتو وأنت بوزنك المثالي على عيد الأضحى. أما المجموعة الثانية من الناس هي المجموعة اللي صار لها فترة طويلة في الكيتو وما عم بياخدوا إجازات. هدول الأشخاص اللي صار لهم 3 أشهر فما فوق وماشيين بالكيتو من زمان. هدول الأشخاص ممكن خروجهم من الكيتو بالعيد بطريقة ذكية، يعني ما يطلع من الكيتو بس يأكل أشياء ممنوعة، تعطيه دفعة إيجابية يستمر لرحلته الطويلة المستمرة. فواحد وزنه 130 كيلو ووصل 100، لو أخذ له بريك في العيد بس بريك بطريقة ذكية تعطيه دفعة للاستمرار حتى يوصل لوزنه المثالي اللي هو حاطه هدف أمامه. أما المجموعة الأولى من الناس اللي ما لازم تطلع من الكيتو، فهدول ليش ما لازم يطلعوا؟ بكل بساطة لأنه بيمتاز الكيتو بأنه في خط واضح من الممنوع.
ممنوع استهلاك النشويات. والواحد أول ما يدخل بالحمية الكيتونية بيكون متحمس، لأنه الحمية سهلة بوضوح الممنوع فيها. فبمجرد انك تبلش تدخل وتطلع من الكيتو، وتبلش بكير في الخروج من الكيتو، يعني صار لك اقل من 6 اسابيع وتطلع من الكيتو، بيكسر عندك هذا الحاجز اللي انت عادة الناس اللي بيدخلوا في الكيتو بيستصعبوا تجاوزه، بيخافوا من تجاوزه. فلما بتطلع انت بصفي من السهل بمكان انك تعيد الاختراق والتجاوز اي مناسبة جديدة حتى لو كانت اقل من العيد. وفكر فيها، اذا انت كان عندك العزيمة بهاي الفترة الجميلة انك حتى العيد ما يطلعك من الكيتو، ايش ممكن يطلعك؟ معناته فرص وصولك للوزن المثالي بتزداد وبتتضخم. ويعني ما فيش احلى من انك تشوف وزنك صار وزن مثالي، ومقاساتك بتعبي ملابسك بطريقة جميلة ومتناسقة. الشغلة الثانية، الاشخاص اللي قربوا يوصلوا لوزن المثالي، نزولهم بالاسبوع عم نحكي عن 300 ل 500 جرام في الاسبوع. فممكن بكل بساطة خروجك من الكيتو في العيد يثبت وزنك من أسبوع لأسبوعين. وممكن الرغبة بتناول المزيد من الحلويات تمنعك أصلا من الوصول لهدفك، وتروح أنت تقرر أنك تحافظ على وزنك على ما هو عليه، وتقول خلص أنا بدي أطلع من الكيتو وأثبت على الوزن، وما توصل 3 أو 4 كيلو بدك توصلهم، ويكون 4-5 أسابيع عدم التزام هدول هم السبب لعدم وصولك لوزنك المثالي، وممكن يزيد. عشان هيك هدول الأشخاص ما في مبرر انك تطلع من الكيتو. وحتى لو مشتهي تاكل حلويات كيتو او حتى معمول العيد، بامكانك تدور على البديل وتعمل معمول الكيتو، وبدل ما تستخدم الطحين تستخدم طحين جوز الهند او طحين اللوز، وبدل ما تحليه بسكر تحليه بزيلاتول او ستيفيا او اريتريتول، وبدل ما تحشيه بالتمر تحشيه بكل بساطة بالجوز والفستق الحلبي. وإذا حاسس إنه مستحيل يمرق العيد عندك بدون ما تاخذ معمول أو كعك العيد بالتمر، فالموضوع بسيط. بتعمل كعك العيد اللي بدك تاكله أنت بتمر، لكن ما بتحليه بستيفيا، وبيكون بطحين اللوز أو طحين جوز الهند. هيك بتكون كل شيء فيها كيتو إلا التمرة. وبتاخذ هذه المعمولة أثناء تمرين رياضي، بتخليه في أي وقت في العيد اللي تكون خلالها عامل تمرين رياضي، فرضا دراجة أو هرولة، وبتاخذها أثناء التمرين الرياضي. هيك بتضمن إنها ما تطلعك من الكيتو. إذا كنت بتعرف حدا بيقدم لك معمول لا يوصف وبتاكله من العيد للعيد وبدك تاكله ومصر، عادي بتاخده من عنده بتخبيه وبتخلي معمولته لآخر يوم في العيد، بتاخدها آخر النهار في يوم بتكون هداك اليوم عامل فيه تمرين رياضي. حتى لو طلعتك المعمولة المش كيتونية اللي عليها سكر من الكيتو، ما بتجوعك لطول اليوم، بتصير من وراها تاكل سكر ورا سكر، وما بيكون قدامك غيرها، وبس تاكلها وتحط راسك وتنام. في اليوم اللي بعده بزيد وزنك شوي، بس آخر النهار بتكون دخلت بالكيتو، وبتخلص بعدين من احتباس السوائل. معلومة على الهامش: يؤدي استهلاك النشويات والسكريات عند الأشخاص الملتزمين بالحميات الكيتونية إلى رفع السكر في الدم، وبالتالي رفع قيم الأنسولين. ارتفاع الأنسولين حيأثر مباشرة على الكبد اللي حيأمره بإيقاف إنتاج الأجسام الكيتونية، وبالتالي بيبدأ الكبد بعملية تخزين السكر اللي أنت أكلته في الكبد على شكل جلايكوجين. ببلغ كمية الجلايكوجين الموجودة في الكبد 100 جرام، واستهلاكك أكثر من هاي الكمية معناته رفع السكر أكثر في الدم وخروجك المحتوم من الحمية الكيتونية، ونتيجتها رح يزيد وزنك بسبب احتباس السوائل ما بين كيلو إلى 3 كيلو في اليوم الثاني لاستهلاكك للسكريات، واللي بتعتمد كمية الوزن اللي حيزيد بناء على كمية استهلاكك من النشويات والسكريات، واللي ممكن تؤدي لزيادة وزنك كمان من الدهون. أما المجموعة الثانية من الناس هم الناس اللي رحلتهم طويلة في الكيتو، وبالأحرى هي صارت نمط حياة لهم، وصار لهم أكثر من 3 ل 4 شهور في الكيتو. عم بحكي عن الناس اللي عندهم سكري نوع أول أو سكري نوع ثاني، وهدول الأشخاص يعني هذا نمط حياة ما لازم يتركوه، فبالتالي ممكن ياخدوا بريك حتى ما يحسوا حالهم محرومين. أو الأشخاص اللي بينزلوا بالوزن ورحلتهم طويلة، يعني حتمتد من سنة لسنتين، لأنه وزنه فوق 140، ويعني خروجه البسيط من الكيتو في فترة العيد بتشحنه وبتخليه يستمر كمان وكمان. هدول الأشخاص بعطيهم النصائح التالية لما يخرجوا من الكيتو في العيد. أول شيء إنه ما يكون وجبة الإفطار الوجبة الصباحية فيها نشويات. فمهما كانت الظروف ومهما كانت استراتيجياتك، مش الصح إنك تاخذ السكر في الوقت اللي بيكون فيه أكثر إشي مرتفع، ومش الصح إنك تاخذ السكر الصبح وتضلك جوعان طول اليوم تشتهي السكر.
فأكيد وجبة الإفطار إن وجدت ما يكون فيها نشويات. الشغلة الثانية، إذا أنت حابب تاكل رز أو كبسة أو مندي أو حتى منسف أو حتى مشبوس، ممكن تستخدم سياسة الصحن الواحد. هذا الصحن يكون وجبة عشاء أو غداء جدا متأخر عشان يكون في آخر نهارك، ويكون الوقف صحن اللي بده يكون فيه الممنوع اللي هو الرز بس صحن واحد. وهذا الصحن ما يكون فيه رز فقط، وإنما يكون قطع لحم كبيرة اللي تكفي حاجتك من البروتين، بالإضافة إلى كوبين من السلطة، وما تبقى من الصحن اللي هي 3 إلى 6 معالق رز تحطها في طرف الصحن. إذا قلت لي إنك ما بتشبع بصحن واحد، حط صحون تانية، بس الصحون التانية ممنوع يكون فيها نشويات، يعني مسموح لك لحم وسلطة. بهاي الطريقة بتاكل أنت من الخرز بعد اللحمة والسلطة، وبتحس حالك إنك اكتفيت وبتشبع وبترضى إنك دقت طعم الرز من جديد. أما النقطة الثالثة، إذا حبيت تطلع من الكيتو، في اليوم الواحد اللي بدك تطلع فيه ما يكون أكثر من وجبة واحدة تطلع فيها من الكيتو. أما النقطة الرابعة، إذا حبيت تاكل حلويات غير كيتونية، أكيد ما تدمج وجبتك المليانة بروتين وقد يكون فيها نشويات مع وجبة تانية هي عبارة عن حلويات حرة بترفع السكر للسماء. فأنت خذ الحلويات بعيدا عن الوجبات. الشغلة الرقم 5، إنه إذا حبيت تاكل أكثر من صنف من الحلويات فهذا ممنوع، لكن ممكن تمسك ال3 أصناف اللي حابب تاكلهم وتوزعهم على ال3 أيام في العيد. الشغلة الإضافية إنه توقيتك لتناول هذه الحلويات يكون آخر إشي في نهارك قبل بساعة أو ساعتين من نومك، بحيث إنه ما يكون هو سبب في جوعك طول اليوم، إنك حتنام بعده، وبالتالي ما يؤدي إلى استهلاكك المزيد من السعرات، والأهم إنه ما يزيد من استهلاكك من النشويات. أما النقطة الثامنة واللي بتتعلق بمرضى السكري، فالمقياس هو جهاز السكر. فبغض النظر إيش عم تعمل في العيد، الأصل إنه قراءة السكر ما تزيد، فهي معيار صحتك وسلامتك. هلأ إذا بدك تطلع من الكيتو أو تاكل إشي ممنوع وبتاخذ انسولين، فمن الضروري تعديل جرعات الانسولين بالتنسيق مع طبيبك، او تعديل جرعات مساعدات السكر حتى تمنع الارتفاع في قراءات السكر. فالاصل هو انخفاض السكر لضمان سلامتك. اما النقطة التاسعة، انه انت بامكانك تعمل حيلة حتى ما تضلك طول العيد تاكل، بانك تعتمد انه بدي اكل اول يوم واخر يوم في العيد، اول وثالث يوم العيد، بينما اليوم الثاني انا حلتزم كيتو، فممكن آكل اليوم الأول رز بينما اليوم الأخير حلويات، ودائما أخلي وجباتي في آخر النهار زي ما وصيناتكم سابقا. النقطة العاشرة، إنه زي ما أنت بتطلب من جسمك يتحمل كميات نشويات أكثر من قدرته حتى يحصل نتائجه الصحية، لازم تعطي جسمك القدرة والمناورة بأنك تمارس الرياضة، مثل ممارسة الجري أو ركوب الدراجة، أو أنك تمارس المشي السريع ولمدة لا تقل عن ساعة في حالة المشي. بهيك أنت بتزيد من قدرة جسمك على استهلاك السكريات بتقليلك لمقاومة الأنسولين. بنهاية حلقتنا لليوم، تناولك للنشويات أو بالأحرى تغيير الحمية اللي أنت ماشي عليها إشي إيجابي ممكن يخليك تنبسط وتستانس، لكن بدك تتذكر أنه إحنا لما نعايد على بعض في هذا العيد المبارك إحنا بنحكي كل عام وإنت بخير، فما تمارس في هذا العيد ما بينعكس عكس هذه الدعوة، فبأنه بيأذي صحتك وبيخلي العيد عليك في نوع من أنواع الضرر. فدائما كل عام وانتم بخير وصحة وعافية. بنهاية حلقتنا اليوم أكيد لا تنسى تعمل شير لأكبر عدد ممكن الناس، لأنه زكاة العلم نشره. وما تنسى ما تكون بخيل وتبخل على حالك بأنك ما تنضم للقناة وتعمل إشارة الجرس حتى تجيك أول بأول الإشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة مفيدة إلك. وما تبخل علينا بأنك تعمل لنا لايك، وبدعوك تنضم لعالمنا الرائع بالفيسبوك عالم سمارة كيتو أند فاستينج بلانيت، وتقرأ مقالاتي على samarsketolife.com، وأكيد تقدروا تتابعوني على الإنستغرام والسناب شات. وبشوفكم إن شاء الله في الحلقات الجاي، ومع السلامة وبأمان الله ومن العايدين.